السلام عليكم، كيف نتوما؟ مزيانين بخير؟ كلشي مزيان. بالنسبه لماتير كونترول جيستيون، الحصه الاخرانيه كنا عملناها في ابليكاسيون زوم، كنا شفنا واحد ليكزارسيس دو لي زيكار. صافي. دونك بالنسبه طبعا لي سوسيتي اللي كي كوميرسياليز ان سول برودوي، يعني كيكونوا كيبيعوا يشريو في واحد البرودوي، واحد تيب دو برودوي. دونك اليوم غنشوف واحد ليكزارسيس اخر حتى هو كاين في التدريب مدام الزعام. بالنسبة les sociétés qui fabriquent ou bien qui commercialisent deux ou plusieurs produits. Ça fait qu'il y a un autre mais je les produits. مزيان. Donc l'exercice اللي غادي نخدمو هو exercice numéro 6 اللي كاين في داك الفيشي PDF les exercices chapitre الأول. Donc كيقول لك l'entreprise E produit et distribue auprès des particuliers deux gammes de fenêtres. Hein. Au cours du mois de mai N, les services commerciaux ont relevé les informations suivantes. Donc attaque تسمى بالنسبة ل P1. أها. أنا تسمى جام 120 وكاين جام 150. صافي يعني جوج الأنواع. عندك تسمى لي دوني غيال، وهي رجعت تسمى ليكزارسيس عندها تسمى لي دوني كونستاتي، ما خصهمش يكونوا كونستاتي، خصهم يكونوا بريتابلي صحوها. صافي. دونك في الطابلو كاين لي دوني غيال، كاين لي دوني بريتابلي ماشي كونستاتي. صافي. مزيان. دونك اها عندنا تما طبعا كونسيتي و بري يونيتي اون مونطون بالنسبه لي دوني غيول، بالنسبه لي دوني كونستاتي ترافاي افير. كيل اي ليكار سور شيفر دافير توتال. دونك ليكار سور شيفر دافير توتال كيما شفنا في لا ديرنيير سيونس بالنسبه ليكزارسيس بريسيدون عادي. دونك هنا شنو غادي نعمل؟ فهمتينا. غادي تجي اولا عندك لي دوني غيال، عندك لي دوني بري ايطابلي، قلنا ما خصهاش تكون كونستاتي هنا. صافي. اها. اذا عندنا برودوي الاول وعندنا برودوي الثاني. اها. دونك لي دوني غيال يعني بيعنا 200 في لا رياليتي، بري يونيتير هو 450، بري يونيتير غيال طبعا مونطو هو 90000. هنا عاود 300 ملتيبليي بار 510 est égal 153000. وعندك لي دوني بري ايطابلي يعني لي بريفيزيون اللي ديجا كنا عملناهم. عندنا 250 في كونتيتي هنايا، بري يونيتير 440 هنايا 110000. وعندنا هنا 350 multiplié par 500 est égal 175 000. صافي. اذا دائما قلنا نورمالمون دابا الشيفر دافير توتال ديالنا هنايا شيفر دافير غير، لان حنا كنعرفوا ان ليكار سور شيفر دافير توتال اش كيساوي؟ هو الشيفر دافير غيال توتال موا لو شيفر دافير بري établi توتال عاود. اذا شيفر دافير غيال ديالنا ما تنساش عندنا دو برودوي، يعني عندنا بالنسبه لهذا كنشيفريو 90000، بالنسبه لهذا كنشيفريو 153000. اذا عندنا الشيفر دافير غيال جلوبال هو 243000، بالنسبه للشيفر دافير بري ايطابلي جلوبال هو 285000. دونك هنايا هانتينا توقعتي انك تبيع 285000، صدقتي انك كتبيع غير 243000. دونك دائما ليكار كيساوي الغيال ناقص بري ايطابلي. صافي. يعني الرياليتي موان بريفيزيون. دونك 243000 موان 285000 est égal موان 42000. صافي. طبعا هاد ليكار هذا واحد ليكار اللي هو ديفافورابل. ديجا توقعتي انك تبيع 285000، صدقتي بعتي غير 243000، اذا كاين تما واحد لو مونك غاني. مزيان. دونك بغيتي تزيد هنايا زيدها في اونتر بارونتيز من ديفافورابل. صافي. مزيان. دونك دوزيامون كيقول لك ها دوني la décomposition de cet écart en deux sous-écarts, l'écart sur prix et l'écart sur quantité vendue par élément du chiffre d'affaires ou trouver les résultats retrouver le résultat ci-dessus. دونك بحال اللي كنا شفنا في ليكزارسيس اللي فات، اصلا هذا ليكزارسيس بحالو غير نبدل غير واحد لا تروازيام كيسيون عاد غنشوفوها اول مره. دونك هنايا بالنسبه لا دوزيام كيسيون طبعا راه هنا عندكم دو برودوي ما تنساوش. مزيان. اذا غنحسبوا ايكار سور بري ونحسبوا ايكار سور كونتيتي. راه كاين دي فورمول خصكم نكونوا حفظتوهم، شفناهم الحصه اللي فاتت. اش كيساوي ليكار سور بري؟ البري ريال موان البري بري ايطابلي. صافي. مضروبه في الكونتيتي ريال. اش كيساوي ليكار سور كونتيتي؟ الكونتيتي ريال موان كونتيتي بري ايطابلي مضروبه في البري بري ايطابلي. صافي. هذه هي لا فورمول وكتعطيك ليكار عادي. دونك بالنسبه طبعا البرودوي الاولاني غام 120. دونك عندنا هنايا البري ريال 450 موان 440 يعني ناقص البري بري طابلي مضروبه في كونتيتي ريال 200. هانتوما هادشي كامل عندكم في لي دوني. ها هو ها البري ريال فين هو؟ ها هو البري ريال غام 120 هو 450 كتشوفوه. مزيان. وعندنا البري بري طابلي
عاود غام 120 فين هو 440 هذه هي صافي. وغنضرب في الكونتيتي ريال غام 120 فين هي 200 صافي سهله. دونك غادي تعطيك هنايا واحد ليكار 2000 بالنسبه لغام 120. مزيان كي منساش حنا في الاخر خصنا نحسبوا ليكار سور بري ديالو مع بعضهم. عندنا هنايا دو برودوي. اذا عاود نفس لا ميثود غنعملها بالنسبه لغام 150 510 موان 500 ملتيبلي بار 300 ايكال 3000. دابا عاد جمع لي هادو معطيني ليكار سور بري توتال صافي. يعني ليكار عليهم بجوج ليكار سور بري عليهم بجوج. سي نورمال يكون عندك واحد فيهم هنايا بالناقص. الا كانت عندك هنايا 2000 وهنايا ناقص 3000 2000 زائد ناقص 3000 هي ناقص 1000 غتعطيك واحد ليكار سور بري كي هي ديفافورابل بيان سور دو موان دان ميل صافي مزيان. ولكن هنا طبعا هانتينا كتشوف عندك هنايا 2000 هنا 3000 دونك غيكون عندك ليكار فافورابل اللي هو 5000. هاد المونطون هذا اللي عندك هنايا التوتال ديالو هو ليكار. هانتينا كتجي عنده هنايا ايكار طبعا فافورابل مزيان. دابا هنا ايكار سور كونتيتي نطبق لا فورمول كونتيتي ريال فين هي كونتيتي ريال مثلا غام 120 ها هي 200 ناقص كونتيتي بري ايتابلي غام 120 ها هي 250 مضروبه في البري بري ايتابلي. فين هو البري بري ايتابلي ها هو صافي هو 440. هادو قلنا لي دوني بري ايتابلي ماشي كونستاتي صحوهم. دونك هنا غادي تعطيكم موان 22000. هانتينا كتشوف لي كار سو كونتيتي ديفافورابل بيان سور بالنسبه لغام 120 بالنسبه لغام عاود 150 حتى هي غتعطيك واحد لي كار كي ديفافورابل. دونك موان 2000 بلس موان 25000 ايتيغال موان 47000 صافي. ها هو ايكار ديفافورابل بيان سور. دونك لي كار توتال داكشي هو في اش كيقول لك غوتروفي لو ريزولتا سي دوسو. هانتينا قبيله سي الريزولتا سي دوسو هو هذا هو ديك ليكار سور شيف دافير توتال. كيقول لك عاود جبرو اترافير هاد دو زيكار ايكار سور كونتيتي ايكار سور بري. اذا جمعهم مع بعضهم هادوك يتجمعوا كيعطيوك ليكار سور شيف دافير توتال. دونك موان 47000 بلس 5000 ايتيغال موان 42000 ايكار ديفافورابل بيان سور هو اللي جبرنا قبيلاتي هنايا صافي. باش قلت لكم تقدروا تزيدوا له ديفافورابل هنا واضح مزيان. دابا هنا غادي نمشيو لا تروازيام كيسيون صافي. وهذه كتكون غير بالنسبه لهاد لي زونتربريز كي فابريك او بيان كوميرسياليز دو او بليزيور تيب دو برودوي صافي مزيان. في حال هاد لو كا اللي عندنا هنا دونك لا تروازيام كيسيون كتقول لك دوني لا ديكومبوزيسيون لا ديكومبوزيسيون de l'écart sur quantité vendue en deux sous-écarts l'écart sur volume et l'écart sur volume des ventes et l'écart de composition des produits vendus. اذا حتى هادو كاينين دي زيتاب اللي غندوزو منهم كاينين قواعد خصكم تحفظوهم او باش تقدروا تحسبوا هاد لي دو سوزيكار هادو ما كيكونوا غير في الحاله اللي كيكون عندنا دو او بليزيور برودوي صافي واضح. طبعا تقدر يكون عندك ليكزارسيس نهار الامتحان فيه دو برودوي او بيان 3 برودوي باغ اكزومبل ولكن نعطيك غير هاد لي دو كيسيون الاولى مثلا ولا تقدر تعطيك هاد لا كيسيون بحال اللي غنشوفوها دابا لا كيسيون نيميرو 3 صافي. اذا هانتينا شوف بالنسبه لايكار سور فوليوم سهله صافي. بالنسبه لايكار سور فوليوم اول حاجه شنو غادي تعمل ضروري غادي تحسب لي البري دو فونت يونيتير موين صافي. غتحسب لي البري دو فونت يونيتير موين صافي واضح ياك مزيان. مزيان. اذا قلنا هنايا البري دو فونت يونيتير موين بري ايتابلي شنو كيساوي شنو غادي يكون كيساوي لي نورمالمون غادي يكون كيساوي لي ها هي غيكون كيساوي لي هنايا الكونتيتي بري ايتابلي صافي مضروبه في البري يونيتير بري ايتابلي واضح زائد عاود شنو زائد الكونتيتي بري ايتابلي صافي مضروبه في البري يونيتير بري ايتابلي. على زعما انايا جوج الاقواس وهادي الكام 120 وهادي الكام 150 ساهل ماشي شي حاجه صعيبه. كون كانوا عندك ثلاثه لي برودوي كنتي غادي تفتح قوس اخر عاود الكونتيتي بري ايتابلي ديالو مضروبه في البري ايتابلي ديالو عاديه صافي. قاعده خصكم تحفظوها ديفيزي بار شنو ديفيزي بار الكونتيتي بري ايتابلي بلس عاود طبعا هذه كونتيتي بري ايتابلي ديالو الكام 120 بلس كونتيتي بري ايتابلي الكام 150. يعني اون جينيرال هانتي الكونتيتي بري ايتابلي في البري
préétabli divisé par la quantité préétablie. Ça fait qu'il يبقى على حسب واش عندك ثلاثة لي برودوي ولا جوج ولا هذا صافي. كانوا عندك ثلاثة لي برودوي طبعا عاود كونتيتي بريتابلي د الاول زائد كونتيتي بريتابلي الثاني زائد كونتيتي بريتابلي د الثالث وصافي وقسم وغادي يعطيك واحد هذا غادي يعطيك واحد البري دو فونت يونيتير موين صافي. مزيان اذا دائما لا ميم فورمول صافي. اذا مشات تطلب منك ليكار سور فوليوم صافي طبعا غيتطلب منك في لو كا اللي غيكون عندك ليكزارسيس فيه واحد لونتربريز كي فابريك او بيان كي كوميرسياليز دو او بليزيور تيب دو برودوي داكور. دونك دابا نقدر نحسب ايكار سور فوليوم اون فوا كان ديتيرميني البري دو فونت يونيتير موين بريتابلي صافي كنقدر ديك الساعه نحسب ليكار سور فوليوم. شنو غيكون كيساوي نورمالمون هانتين غيكون كيساوي الكونتيتي غيال صافي ديالهم بجوج يعني غام 120 كونتيتي غيال ديالو 200 وغام 150 كونتيتي ديالو غيال هي 300. هاد القواعد خصكم تكتبوهم نتوما كتشوفوا لا فيديو نتوما كتكتبوا القواعد لي فورمول صافي. ناقص شنو دونك ناقص الكونتيتي بريتابلي د غام 120 زائد الكونتيتي بريتابلي د غام 150 وضربها في البري يونيتير هذا موين بريتابلي اللي حسبتيه دابا عاد 475 ايتيغال شحال كتعطيك هادو هاد القوس هذا. اذا قسم منه هاد القوس هذا غيعطيك ناقص 100 ضربها في 475 غادي تعطيك موان 47500. هذا هو ايكار سور فوليوم صافي. هذا هو ايكار سور فوليوم. دونك cet écart est défavorable du fait de la baisse des ventes globales par rapport aux prévisions صافي. واضح حيت حنا نورمالمون ديجا كنا توقعنا اننا نبيعو اكثر ولكن بعنا اقل دونك سي نورمال غيكون عندك واحد ليكار اللي هو ديفافور. دونك هذه بالنسبه ليكار سور فوليوم. هاد لا ميثود هادي هاد لا فورمول دو البري الفونت يونيتير موين بريتابلي خصكم نكونوا دابطينها وصافي ديك الساعه كتطبق هاد لا فورمول هادي وكتجبر ايكار سور فوليوم بوزيتيف فافورابل نيجاتيف ايكار ديفافورابل داكور. فوالا دونك دابا écart de composition des ventes. Écart de composition des ventes هنا كيدوخو الطلبه عندك شي فين الدوخ عادي كاينين 4 لي زيتاب غتدوز لي منهم والله يجعل شي بركه. هنا كيوقف ليكزارسيس صافي 4 لي زيتاب خصك ضروري تعقل لي عليهم واضح. هادو هاد لا تروازيام كيسيون اللي قلت لكم راه كتعطى غير يعني في ليكزارسيس اللي كتكون كاينه لونتربريز فابريك او كوميرسياليز بليزيور تيب دو برودوي صافي يعني جوج لي برودوي مسينا طالع. دونك هنا ايكار دو كومبوزيسيون دي فونت عندك 4 لي زيتاب غتدوز لي منهم ها هما كتشوفهم هاد النقيطات هادوما هما هادوك مزيان. شوف l'écart de composition des ventes se détermine ainsi. Premièrement, il faut rechercher la répartition préétablie des ventes entre P1 et P2. يعني غادي نعملوا واحد la répartition. كيفاش؟ Initialement, elle était prévue de vendre pour P1. هنا كتلاحظ لا ريبارتيسيون بريتابلي يعني غنعتمدوا على لي دوني اللي هما بريفيزيوني. اذا رجعتي ليكزارسيس شنو غادي نعمل هانتين من اسهل ما يكون اعطيني الكونتيتي بريتابلي ديالهم بجوج غام 20 وغام 120 مع بعضهم شحال هي عندك بالنسبه للكونتيتي بريتابلي غام 120 250 بالنسبه للكونتيتي بريتابلي غام 150 هي 350 250 بلس 350 est égal 600. مزيان اذا انا غنعمل واحد الريبارتيسيون غنعمل واحد الرابور صافي. يعني غنشوف هذاك بي واحد صافي يعني بي واحد هو ديك غام 120 صافي مزيان. دونك غنشوف يعني ديك 600 اللي توقعنا اننا نبيعوها بيناتهم غنشوف ديك بي واحد شحال النسبه ديالهم ديك 600 سهله. هذه لا بروميير ايطاب 250 غنشبر لا كونتيتي بريتابلي غام 120 يعني بي واحد ونقسمها على الكونتيتي بريتابلي ديالهم مع بعضهم جوج بيهم على ديك 600 غطيني 5 ديفيزي بار 12 هذا هو لو ريزولتا. ونفس الشيء غنعملو بالنسبه لبي 2 ايوا بي 2 غنشوف عاود شحال غادي يمثل لي من ديك 600 اللي غنبيعوها في الطوطال. ايوا شحال غتبيع انت في الكونتيتي بريتابلي د غام 150 يعني بي 2 عندك 350 ديفيزي بار 600 est égal 7 ديفيزي بار 12 يعني 7 على هذه لا بروميير ايطاب سهله من اسهل ما يكون. حاول تعقل لي عليهم غير هيدا بركه صافي حاول تعقل لي عليهم هيدا واضح مزيان. دونك دابا اش غادي نعمل دابا لا بروميير ايطاب سهله غنعمل ديك لا ريبارتيسيون بريتابلي جمع لي الكونتيتي بريتابلي ديك لي برودوي كانوا عندك 3 لي برودوي جمع لي الكونتيتي بريتابلي ديالهم بثلاثه هي اللي غتكون عندك هنايا في المقام صافي.
كان عندك 10 جمعهم لي ب10 بيهم سهله واضح مزيان اذا وغنعمل ريبارتيسيون مزيان غنشبر بي واحد برودوي الاولاني يعطيني كونتيتي باردون كونتيتي بريتابلي ديالو قسم عليه هذاك الكونتيتي بريتابلي ديالو مع بعضهم غتعطيك واحد النسبه نزلها ليه هنايا عاود البرودوي الثاني كان البرودوي الثالث تا هو زيدو الرابع تا هو زيدو صافي مزيان طبعا ما يمكنش تكون في الحاله اللي غيكون عندك ان سول برودوي ما علينا اذا دابا لا دوزيام ايتاب اللي غتدوز منها شنو هي كتجي كتقول اون رياليتي ياك اون رياليتي يعني هنا غنرجعوا لا رياليزاسيون اها اون رياليتي لا كومبوزيسيون دي فونت اي بور بي 1 و بي 2 يعني عطيني في لا رياليتي الريبارتيسيون ديالهم يعني لا ريبارتيسيون ديالهم غير صافي سهله رجع معايا لي دوني غير صافي اجمع لي الكونتيتي ديالهم غير مع بعضهم شحال هي 500 عندك تما بو بي واحد كاع 120 كونتيتي غير ديالو هي 200 واخر كونتيتي ديالو هي 300 اذا كونتيتي ديالهم مع بعضهم هي 500 هي اللي غتكون عندي في المقام وغادي نعمل عاود الريبارتيسيون ديال بالنسبه بي 1 و بي 2 سهله اسهل ما يكون اعطيني دابا الكونتيتي غير دو بي 1 ها هي 200 تقسيم كونتيتي غير ديالهم مع بعضهم يعني تقسيم 500 كطي 0.4 سيتادير 0.40 وهنايا عاود بالنسبه بي 2 عطيني كونتيتي غير بي 2 اللي هي 300 ديفيزي بار كونتيتي غير جلوبال يعني 300 ديفيزي بار 500 ايكال 0.60 0.6 صافي هذه هي لا دوزيام ايتاب مزيان لا تروازيام ايتاب لا تروازيام ايتاب هنا نورمالمون غادي نقول si la répartition initiale, voilà, si la répartition initiale avait été respectée, ملي كنقول la répartition initiale على ما كنهضر la répartition الاولانيه هذه répartition préétablie اللي هضرت عليها اول وحده لا بروميير ايتاب صافي اذا نورمالمون كيقول لك اذا si la répartition initiale avait été respectée اذا هاد la répartition هذه تحترمت يعني بي واحد غيمثلنا 5 على 12 من المبيعات جلوبال و بي 2 غيمثلنا 7 على 12 اذا تحترمت هاد لا ريبارتيسيون هادي لي فونت غير اوريتي دو شحال كانوا غادي يكونوا لي فونت غير شحال كانوا غيكونوا هانتينا غادي تشبر لينايا 5 على 12 ياك 5 على 12 صافي وفين غتضربها في كونتيتي غير لان حنا كنقولوا اذا تحترمت هاد لا ريبارتيسيون هادي انيسيال لا ريبارتيسيون بريتابلي هاد لا ريبارت 5 على 12 و 7 على 12 نفترضوا سيدي هادي تحترمت هاد لا ريبارتيسيون شحال كانوا غيكونوا المبيعات الحقيقيين شبر لي بالنسبه لبي 1 5 على 12 وضربها فين ضربها في الكونتيتي غير ديالهم مع بعضهم واضح صافي لان حنا مع بعضهم كنبيعوا 500 لا كونتيتي غير اللي بعناها مع بعضهم ما بين بي 1 و بي 2 هي 500 donc 5 divisé par 12 multiplié par 500 est égal 208 ça fait 208,33 ça fait واضح دونك هي عندها هنايا نورمالمون فاصله اقل من 0.5 كد صافي كتحيدها ولا كانت كثر من 0.5 كتاروندي كتزيد ديك الساعه صافي اذا لو تحترمت ديك لا ريبارتيسيون انيسيال ديك لا ريبارتيسيون بريتابلي donc les ventes réelles donc les ventes réelles auraient été de شحال كانوا غيكونوا دونك غنضرب في لا كونتيتي ريال جلوبال صافي دونك هذيك 500 اللي بعناها في لا رياليتي مع بعضهم اذا كانت ديجا تحترمت ديك لا ريبارتيسيون بريتابل شحال كنا غنبيعوهم بي 1 208 شحال كنا غنبيعوهم بي 2 طبعا عاود 7 على 12 ملتيبلي بار 500 ايكال 291,66 هنا غناروندي لان الفاصله ديجا فايتها 5 دونك باردون ديجا فايتها النص يعني 0.5 دونك غادي يعطيني هنايا 292 صافي كناروندي واضح ياك صافي اذا هذه لا تروازيام ايتاب كتبقى لي لا كاتريام ايتاب صافي وكيتسالى ليكزارسيس نورمالمون دونك ليكار دو كومبوزيسيون اي الوغ صافي هنا كيقول ليها كيفاش غادي نحسب ليكار تعال كيفاش غادي نحسب ليكار دونك غادي نشبر الكونتيتي ريال دو بي 1 ناقص هاد الكونتيتي هادي اللي حسبتيها هنايا صافي في لا ديرنيير ايتاب اولا باردون في ليتاب بريسيدونت صافي بالنسبه لبي 1 هي 208 مضروبه فين مضروبه في 450 شنو هو 450 هو البري ريال اذا هذه قاعده خصك تكتبها عندك عاود صافي يعني كونتيتي ريال صافي
ناقص الكونتيتي ريال افيك ريبارتيسيون بريتابلي سميها اذا بغيتي ما علينا. المهم كونتيتي ريال ناقص هاد الكونتيتي هادي اللي حسبتيها هنايا صافي. واضح اللي حسبتيها في ليطاب بريسيدونت. بغيتي تسمي قاعده هيدا نزل لا فورمول ديالك هيدا نزلها هيدا كونتيتي ريال موان الكونتيتي رياليزي مثلا في ليطاب بريسيدونت. واضح ما علينا. غادي نضربها فين؟ غنضربها في البري غير صافي. غنضربها في بري غير. غادي بالنسبه ل بي 1 عطيني بالنسبه ل بي 2 عاود لا ميم فورمول. عاود 300 اللي هي كونتيتي ريال موان عاود 291,66 او بيان هنايا راه ديجا عملت لارونديسمون دونك ضربتينا في 292 صافي. باردون ناقص 292 ها. وغنضربها عاود حتى هي في البري غير اللي هو 510. دونك طبعا هادشي كامل ملي غتجمعو يعني عمل حسب لي هادو وحسب لي هادو وجمع داكشي راه الدار كيسبق الاخوان. عندك شي واحد يمشي يعمل شي غلط تما دونك غادي تعطيني هنايا 500 درهم صافي. واضح 500 درهم. طبعا هذا كيتسمى واحد ليكار اللي هو فافورابل. دونك صافي هنايا بغيتو تزيدو قولوا هادي بغيتو ما تقولوهاش اللي بغيتو. دونك لو رابور دي فونت de la gamme 120 sur l'avant des fenêtres de la gamme 150 a permis de dégager un écart favorable de 500 dirhams. يعني مع بعضهم كيعطيونا واحد ليكار de 500 درهم صافي. مزيان. دونك دابا هنا جات وزادت قالت عاود on vérifie l'écart sur quantité vendue est égal à l'écart sur volume plus l'écart de composition des ventes. مزيان. شتي هاد ليكار هذا اللي حسبناه هنايا دابا هاد جوج لي زيكار اللي حسبناهم في لا تروازيام كيسيون شنو هما؟ هاد جوج لي زيكار هادو هاد جوج لي زيكار هادو نورمالمون هما ليكار سور كونتيتي اللي حسبناه قبيلاتي اللي حسبناه في لا دوزيام كيسيون. كتشوفوا هو لا دوزيام كيسيون ماشي كنا فرقنا ليكار سور بري و ليكار سور كونتيتي ياك مزيان. دابا هاد جوج لي زيكار اللي شفناهم نورمالمون في لا تروازيام كيسيون بحال هاد ليكار سور كونتيتي كنزيدو نفرقوه كنزيدو نقسموه. واضح. اذا دابا نورمالمون ديك ليكار سور فوليوم في لا تروازيام كيسيون اللي حسبنا قبل وديك لا ديكومبوزيسيون دي فونت اللي عملنا هادي الاخر واحده اللي عملنا ديك 4 لي زيتاب عطاونا دابا ليكار سور فونت عطانا واحد ليكار وديك لا ديكومبوزيسيون عطاتنا واحد ليكار 500 هذا الاخراني. ملي غتجمعوا مع بعضهم خصهم يعطيوك ليكار سور كونتيتي صافي غير باش كتاكد من راسك صحيح وصافي. مزيان. اذا هنايا شنو غادي نعمل دابا عندنا دونك ليكار سور فوليوم. شحال كان عندنا ليكار سور فوليوم؟ ها هو ليكار سور فوليوم ديالنا بغيتي كنا حسبناه هو moins 45 500 صافي moins 45 000 باردون moins 47 500 مزيان بلس ليكار اللي عطاك لا ديكومبوزيسيون دي فونت اللي هو 500 هذا اللي حسبناه دابا هذا صافي. دونك moins 47 500 plus 500 est égal moins 47 000 وهذاك هو ليكار سور كونتيتي اللي كان عندك في لا دوزيام كيسيون. ها هو كتشوفوا صافي. دونك بعض لي زيتاب الله يرحمكم غادي نحاولوا تعقلوا لي عليهم بالنسبه للديكومبوزيسيون دي فونت هما اللي غتكونوا كتجوزوا منهم صافي وما نيتهم. واضح مزيان. وبالنسبه ليكار سور فوليوم ساهل غتحفظ لي غير لا فورمول دو البري دو فونت يونيتير موين بريتابلي وغتحفظ لي هاد لا فورمول هاديه صافي. دونك كاينين هنا دي فورمول خصكم تحفظوهم ضروري صافي. مزيان. بالنسبه لهاد الطابلو هذا ما كان عندي علاش تعاودو لانه هو نيتو اللي عندك من فوقي راه فاينه هو نيتو نفس الطابلو. واضح صافي بلا ما تعاودوه تقدروا توقفوا غير هنايا صافي بركه صافي. يا غير هادي راه صافي كتكون جاوبتي لا كيسيون كتكون عطيتي ليكار سور فوليوم في الاول وعطيتي ايكار سور كومبوزيسيون دي فونت ولا ايكار دو كومبوزيسيون دي فونت. واضح. هادو غير بغيتي تزيدهم وصافي صافي. هاد الطابلو هذا راه ديجا عندك من فوق راه هو نيتو ما كاينش شي حاجه نبدلها بين هذا واخر راه نفس الطابلو. واضح. اذا بالنسبه ليكزارسيس 7 نورمالمون انا كان باقي لي الوقت باش انني نزيد نكمل في لا ميم فيديو ولكن غير باش ما نروونكمش حاولوا خايلات تخدموا لي هذا ليكزارسيس هذا كتبوا عندكم لي فورمول حفظوا لي فورمول ديالكم حيت راني مازال نشوف ليكزارسيس 7 وتا اكزارسيس 8 صافي. وديك الساعه ندخلوا لشابيتر 3 صافي. ديك الساعه اللي عنده شي كيسيون ولا شي حاجه ينزلها لي في الجروب.